أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم. وصلاة وسلاما على صاحب الشفاعة العظمى صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخباركم يا أحباب؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وبسعادة دائمة. طبعا في فصل الشتاء الكتير بيسأل، بتحصل كتير نزلات برد عندنا. الكتير أو المعظم بيشتكي من السعال، من الكحة، من نزلات البرد. في حلقتنا النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن 6 أعشاب بيعتبروا صيدلية متكاملة، بيعتبروا من أقوى الأعشاب لعلاج نزلات البرد أو المساهمة في حل مشكلة نزلات البرد سواء السعال أو الكحة. وكمان في حلقتنا هنتكلم عن وصفة هنحضرها مع بعض إن شاء الله هتساهم بقدر كبير في حل مشكلة البرد، أو لو حضرتك ما عندكش برد هترفع من مناعتك ضد البرد إن شاء الله. يبقى زي ما اتفقنا ان حلقتنا هتبقى مقسمة لجزئين. هنتكلم في تقرير بسيط جدا عن 6 اعشاب هيحلوا معاك مشكلة نزلات البرد، والجزء التاني ان شاء الله هنحضر مع بعض وصفة قوية لنزلات البرد. يلا بينا نخش على تقريرنا. اول حاجة يلا بينا. 1. الزنجبيل. الزنجبيل من الأعشاب المشهورة بقدرتها على تعزيز المناعة وتخفيف أعراض البرد. يحتوي الزنجبيل على مركبات مضادة للبكتيريا والفيروسات ويخفف من التهابات الحلق. 2. النعناع. النعناع من الأعشاب التي تحتوي على خصائص مضادة للبكتيريا ويعزز الجهاز التنفسي. يعد النعناع مفيدا لتخفيف احتقان الأنف والبلغم. 3. الليمون. يعتبر الليمون من المصادر الغنية بفيتامين سي الذي يعزز المناعة ويساعد في الوقاية من نزلات البرد ويعالج التهاب الحلق. 4. الريحان. يعتبر الريحان من الأعشاب ذات الفوائد الصحية العديدة، حيث يحتوي على خصائص مضادة للبكتيريا والفيروسات. يساعد الريحان في محاربة التهابات الجهاز التنفسي ويساعد في تقليل أعراض البرد. 5. الثوم. الثوم من الأعشاب الطبيعية القوية التي تمتاز بقدرتها على تعزيز جهاز المناعة، ويحتوي الثوم على مركبات مثل الأليسين التي تعمل كمضاد للفيروسات والبكتيريا وتساعد في علاج التهاب الحلق. 6. القرفة. تعد القرفة من التوابل الطبيعية التي تحتوي على خصائص مضادة للفيروسات والبكتيريا، تعزز الدورة الدموية وتساعد في تخفيف السعال. صلوا وسلموا على حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. هننتقل إن شاء الله للجزء الثاني من حلقتنا. هنتكلم عن الوصفة اللي قلنا عليها إن شاء الله هتكون سبب في حل مشكلة نزلات البرد. أول مكون من مكونات وصفتنا القرفة. طبعا القرفة غنية عن التعريف زي ما قلنا، قوية جدا لمشكلات الحلق ونزلات البرد. كمان غنية جدا بعناصر كتير، غنية بعنصر الكالسيوم والفوسفور والبوتاسيوم والحديد والمغنيسيوم. كمان غنية جدا بفيتامينات، مجموعة فيتامين ب وفيتامين سي، فيتامين ج وفيتامين أ وفيتامين ه. ممتازة جدا. هناخد معلقة صغيرة من القرفة. ده كده أول مكون. نيجي لتاني مكون هنستخدم الزنجبيل. ممتاز جدا برضو لنزلات البرد والسعال والتهاب الحلق. كمان مفيد جدا او بيدي مناعة قوية لجسمنا ضد نزلات البرد. طبعا
الزنجبيل غني بمركب الجينجيرول، طبعا مهم جدا، بيعتبر مضاد للالتهابات ومضاد للأكسدة، فمفيد جدا لجسمنا. هناخد في حدود النص معلقة من الزنجبيل ده كده. تاني مكون. تالت مكون هنستخدمه النعناع. طبعا ده نعناع فريش اخضر، ممكن تستخدم نعناع اخضر عادي او ممكن تستخدم نعناع مجفف ناشف عادي. لو هتستخدم نعناع ناشف هتاخد معلقة من مجفف النعناع. طبعا النعناع برضو ممتاز جدا، منعش للحلق، مفيد جدا لنزلات البرد زي ما قلنا، غني بزيوت طيارة أهمها المنتول، مفيد جدا لنزلات البرد. هناخد طبعا فرع صغير من النعناع ده كده. تالت مكون. نخش على رابع مكون هنستخدمه الليمون. طبعا ممتاز جدا زي ما قلنا، غني بفيتامين سي، مفيد جدا لنزلات البرد. هناخد طبعا نص ليمونة ونبتدي نعصرها. يبقى كده استخدمنا 4 مكونات، ونبتدي ان شاء الله نصب عليهم المية المغلية. ممتاز جدا. ونغطي المشروب لمدة 10 دقايق. بعد ال10 دقايق طبعا من الافضل ان احنا نحليه بمعلقة عسل، بلاش نستخدم سكر خالص. الافضل عسل النحل، هيدينا مناعة لجسمنا ان شاء الله. طبعا مشروبنا ده الافضل انك تشربه مرتين على الاقل في اليوم، مرة بعد الفطار ومرة قبل النوم. هيساهم ان شاء الله بقدر كبير ان هيحل عندك مشكلة البرد ونزلات البرد. زي ما تابعنا مع بعض كده 6 أعشاب، وكمان تابعنا الوصفة اللي حضرناها. حاول على قد ما تقدر انك تستخدم الوصفة دي مرتين في اليوم. اكيد بأمر الله هترفع مناعتك وهتقضي على نزلات البرد ان شاء الله رب العالمين. لو الفيديو عجبك اوعى تنسى تعملي لايك وتشيره لو عجبك. انا كده خلصت حلقتي. اتمنى من الله الكريم ان اكون قدمت لكم معلومة. انتظروني في حلقات قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا أصدقائي على الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.